ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد النهارده بتاعي روتين هظبط اوضه العيال دي. قلت طب انا ما استغل الفرصه بقى واستريح انام عياده وظهري وجعني ودماغي وجعاني. قلت لا المهم اعمل فيديو خلاص وعشان انت في الاوضه قلت اشجع واصور قدام خش. ها خد تعالي خد البص خدي. قلت ايه باكل السفندادي اعمل فيديو حلو وظريف وامور زيي بالظبط. كفايه بص هاتي بقى الشيء. وي دي انت واخده خدي حته. امسكي. هغير الاوضه اهو. قمر قمر يبقى بالوصف السريع هنشرب الوصف شويه. بص لقيت الحفظه الحلوه ديت بالقشط وقلت اوريها لكم. امور السفينه بتاعتي اهي شفتوا بدفع كل شهر 100 جنيه محلها. ارجع ورا كسكس ورا كسكس عشان العيد دي الحفظه دي العيد. يلا هيا عيدي. لو قلت اعمل كده قدامكم عشان يعني عشان اعمل فيديو حلو واتشجع بدل ما انا والله نايمه عيان. واظبط الاوضه بالتلفزيون ديت اهي. ايدي عشان بدكم عندهم خلاص بدكم صف اختكم. بلعبه صغيره عليها بالتلفزيون ده اهي. كل شويه تفكوا ترجعوا ورا كانت بتاعتها اصلا. بس ان شاء الله هخليها اوضه عروسه مش اوضه اطفال، اوضه عروسه. عروسه حلاوه. يلا وانت كمان عايزه تنفضي يا بيضه؟ يلا يا بيضه. ايه يا شوشو؟ ايه يا شوشه؟ هو ما قطوش امبارح ولا ايه؟ البطاريه معموله يعني. او احنا عندنا حرق. هو اشتكي اصلا؟ هو اشتكي ده؟ ولا انت مش بتاخد اصلا؟ دي كانت بتطبقها الصبح. كنت بتطبقها. وافرش معايا الملايه دي يا بنات يا حلوين يا امراض. انا كده مهاجم الاقي نفسي عيانه هقوم جايه معاك على طول. ايوه معاك على طول حضرتك كده ماشي. بصوا اهم حاجه تعملوا في الليل دخلوا اهو. دخلوا ده على اهو جهد. توعش هتقعد كام يوم حتى لو الفرق عليه ما توعش. ما تتشالش ابدا ما تتشالش. دخلها بقى. خد المعلومه من سوسو حبيبه قلبكم. شوف اهو يا حلاوه يا حلاوه يا ولاد. هي تبع الطبخ شويه بقى. كفايه طبخات كده. طبخات عالميه. طبخات عالميه بتاعتي السبانخ بتاعت امبارح دي يا ولاد. رحمك يا ست كانت بالدير ده كنت جايبه لك انا بكمل السكر وراحت جايبه الدير ده. بلغ 10 سنين يا حمدي.
تعالى طبقي، تعالى طبقي يا شروق. اعملها شويه، سيبيها يا شروق. تعمل ما تعرفش غداريه. شو عم خلص فيه كر. انا صوابعي والله العظيم عارفه امسك بيها حاجه، مش عارفه ايه ده. يا ترى شو بس على السرد. طب يلا كنت اعمل فيديو اي حاجه بس دول اللي خلتوني اعمل حاجه. خد رجلي يا شغال. مي تعمل بقى معايا دي هدايا كده ليه؟ هدايا اصلا؟ يا لهوي انت هتدخل بقى معايا، هتدخل معايا. ده مقطوع. سمعنا المغرب بتاعنا المغرب جدا. قلت لو ده في المغرب كنت ليه؟ اقول لك هغسل هدوم. بنغسل هدوم. الستايل ده ما عندوش خدادية. ولسه همسح الأوضة واخليها قوطة. هنسى العادة. عين ايه؟ كلام فاضي. بصوا بتقمر ازاي؟ شوفي. معايا التليفون خد خضر بس يلا الحمد لله يا رب. لسه اروق بقى الكلام ده واشيل ادخلها جوه واظبط كده وبعدين ابقى ارجع تاني خالص. اصبروا عليها 3 4 ساعات كده. شوفوا الحلويات مسحتها وخليتها عامله ازاي. فله شمعه منوره، فله شمعه منوره، وشوف شمعه جميله. بس نخش بقى على اكلتنا المفضله النهارده. هتضرب مسكر ازاي واسال ازاي. شفت بتشوق الحلاوه. يلا سلامك بقى في الاوضه دلوقتي. سلامكيات. هعمل بقى معاكم السمك الحلو ده اهو. تبلوا كده. مين؟ طيب ثواني جاي اهو. وغسلت السمك غسله جميله كده وعملت الخضره وبتاع الحاجات بتاعتها بقى، ليمون وخضره شبت كزبره كل حاجه يعني. وتملح بقى 3 4 ساعات كده لحد شوف براحتك خالص خالص. احنا مش هناكل الا فين الساعه 10 ولا 11. هات الفض ده. احط في البوتاجاز بقى 5 ساعة دول. دي مليانه هفضيها. بصوا عامله ازاي زي الحوت. هرجع لها هفضيها وارجع لكم. مش هرجع دلوقتي خلاص بقى اما اجي اسوي بقى ان شاء الله. سلام دلوقتي.